مساء الخير جميعا وصباح السعادة. مساء الخير للناس اللي عندهم ليل، وصباح السعادة للناس اللي عندهم نهار، وصباح السعادة. وبرشلونة كالعادة هنتكلم اليوم بالفيديو هذا بالاختصار، ما نطول الفيديو حتى لا يمل المشاهد، عن برشلونة ومدريد. بحاول اعمل الفيديوين او فيديو واحد الفيديوين. شو بحكي انا؟ اقسم بالله برشلونة خلاني زي الاهبل. أه بعمل فيديو واحد في المباراتين، فيديو ريال مدريد وبرشلونة بنفس الفيديو. لكن تعالوا نستعرض بعض اهم النقاط في موضوع برشلونة، واهم النقاط في موضوع برشلونة ودوري ابطال اوروبا اللي حتصير قرعته غدا او اليوم. صرنا احنا يوم جديد، يوم الاثنين الساعة 2 الظهر في توقيت مكة المكرمة يبدأ حفل قرعة دوري ابطال اوروبا دور ال 16، الدور اللي احنا كبرشلونيين خايفين منه، والناس تترقب ايش بدهم مين مع مين، وفي مباراة قوية منتظرة مع عمالقة ممكن يتضاربوا ببعض في هذا الدور. فنبدأ في الصلاة على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل عليك يا سيدنا محمد، واللهم انصر المسلمين وانصر أهلنا بغزة وإخواننا، ويرابطهم ويتقبل شهدائهم بإذن الله يا رب العالمين. نبدأ في برشلونة اللي شفناه مباراة فالنسيا كان كالعادة. ليش بلشت الفيديو تاعي صباح السعادة برشلونة كالعادة؟ لأنه فعلا كالعادة لا جديد يذكر ولا قديم يعاد على أداء برشلونة. النتائج ممكن تتغير، ممكن تفوز برشلونة 1-0 2-0 2-1، لكن الأداء بالمجمل هو يدعو إلى القلق، يدعو إلى مراجعة الحسابات، يدعو إلى التشاؤم حتى. نشوف تصريحات تشافي، الباشا تشافي ايش صرح من تصريحه الاخير. هو له تصريحين، التصريح الاول بديش اخذه لانه يعني فعلا بيعترف، مش بيعترف بالكلام تاعه انه هو الغلط، وما دام انت غلط غادر. فتشافي ايش بيسالوه يعني عن التعادل؟ قال تشافي في التصريحات ابرزتها موندو دوبرتيفو الكتالونية انه امر مؤسف، لكن علينا ان نمنح الثقه للاعبين لانهم سجلوا اهداف في مناسبات اخرى. يا راجل والله انت مبسوط انه برشلونه بيسجل؟ ما هو طبيعي انه يسجل برشلونه في كل المباريات 3 و4 و5 و6 في بعض الاحيان، الطبيعي. فانت ايش؟ انت ما انت كنت لاعب، فبده يعطيهم عذر انهم سجلوا. هذا تضييع، كميه اضاعه الفرص لمهاجمين برشلونه شيء كارثي، شيء غريب، شيء لا يوصف. ايش كمان حكى؟ اضاف هدف فالنسيا جاء من خطأ، لكن لا يمكننا ان نتعامل مع الفرص التي اتيحت لنا للتسجيل في المباراة بهذه الطريقة، طالما انك عارف حالك عبيط واهبل وغبي. وكل الاهداف اللي بتيجي عليك على برشلونة اللي هو ماكل 19 جول في مسابقة الدوري الاسباني كلها اخطاء دفاع. طب ما دام انت فاهم عليك وحضرتك فاهم انه موضوع الاهداف اخطاء، ليش ما تصحح المنظومة الدفاعية؟ مش هي نفس المنظومة الدفاعية اللي كانت السنة الماضية، وكان ابو زيد خاله اللي بوصل منطقة جزاء برشلونة ويسجل هدف؟ ايش اللي صار؟ الخلل فيك مش باللاعبين. اللاعبين هم بس انت تحفيزك للاعبين وتدريبك لهم والخطط التكتيكية مش زي السنة الماضية. السنة الماضية كانوا على خير ما يرام، السنة هاي انت فكرت حالك انه خلص بدناش نعمل خطط تبديل، خلينا على نفس الخطط وما عمل التحفيز للاعبين. فبالتالي صارت والتجريب كل شوي تحط عناصر وخصوصا خط الدفاع تغير وتبدل. وبلابورتا بهدلك وقال لك بدك تحترم النادي وتحط الدفاع الرئيسي كل واحد في مركزه، مرة كوندي يمين، مرة هذا يسار، مرة اروخو اطلع وسط، اطلع جناح، كانسيلو روح يمين، مرة روح يسار، بالدي اقعد على الاحتياط. يعني خبصة. فبالتالي هاي النتيجة، لا استقرار في الدفاع. طالما الدفاع مش مستقر اكيد حتشوف كوارث في الدفاع اكيد. وتابع انه تمام. وتابع برشلونة من اسوأ الفرق في اوروبا من حيث الفاعلية داخل الملعب. يا راجل هلا عرفت انه برشلونة اسوأ؟ مش اسوأ فريق في اوروبا، اسوأ فريق في العالم صار. اي فريق بده يلعب مع برشلونة حيكون متجرئ عليه. فالنسيا من اسوأ الفرق، من الفرق المتوسطة، تجرأ عليك. فريق اللي في اوروبا البلجيكي انتيورب تتجرأ عليك وفاز عليك. شختار تجرأ عليك وفاز عليك. كل الفرق تتجرأ عليك، كل الفرق. حتى لما بتفوز بذل ومهانة وبطلوع الروح، بتقول يا رب صفر الحكم، بدك تخلص.
ما بتفوز بأريحية ولا بأداء، يعني ممكن تخسر بس ما في أداء. ونوه نكمل. ونوه تشافي فزنا بشكل جيد على أتلتيكو مدريد. لا عن جد برافو برافو. لكنهم كادوا أن يتعادلوا معنا، ومع جيرونا كنا قادرين على تحقيق التقدم 2-1. طب ما عليك ليش ما تقدم؟ يعني حضرتك ليش ما تقدمت 2-1 يا غبي؟ كله كلام في الهجس أقسم بالله. وأوضح مدرب البرشا نفتقد كثافة وشخصية جافي، لكن غيابه ليس بسبب التعادل أمام فالنسيا. وأتم نعاني بسبب أخطاء محددة في الدفاع بسبب قلة التركيز، ويجب علينا تحسين الأمر. تمام. ايش نفهم من الكلام؟ انه عارف انه عنده مصيبة في الدفاع، وعارف انه في مصايب في الدفاع، كل مرة بيغير الحل عنده. طالما في مصيبة المباراة الجاية بغير، صارت نفس المصيبة او مصيبة يعني مشابهة بغير المباراة بعدها، وهكذا وهكذا وهكذا. الثبات والاستقرار في الدفاع وفي المراكز أهم نجاح المنظومة بشكل عام. يا حمار يا غبي، أنت مش مدرب، أنت متدرب. أنت متدرب وليس مدرب. نيجي للهجوم. الهجوم طبعا الهجوم حدث ولا حرج، حدث ولا حرج. لما تشوف رافينيا وفيليكس الطريقة الهجومية، أنا ما بدي أعيب اللاعبين، تمام، ما بدي أعيب اللاعبين، هعيب الطريقة والتنفيذ في أرضية الملعب والخطط الموضوعة في فريق برشلونة. كل مباراة نفس الاشي كوبي بيست. يعني شوف تحرك رافينيا على اليمين كيف بتحرك وكيف بيخترق، وشوف تحرك فيليكس على اليسار كيف بدخل وكيف بتحرك، نفس الاشي، ما بتتغير. يعني تحركاتهم واحدة، ما في فعالية، ما في أي شيء جديد، ما في حد يخترق بين الخطوط، ما في حد لاعبين يعني يدخل ما بين الخطوط 1 2 سريع. ما هي كل مباراة. فصرت مكشوف قدام الفرق الثانية، صرت مكشوف. شو احنا نضرب ما كنتش شايف، صرت مكشوف. يعني طريقتك 1+1=2. المباراة الجاية حتدخل بنفس الفكر وبنفس التفكير وبنفس التخطيط ونفس اللاعبين بنفس واو يعني بس يعني انت صفحة بيضاء امام كل فريق تلعبه. عشان هيك بتجرأوا عليك، وعشان هيك بتصير اخطاء، وعشان هيك فيش فعالية. كثافة تشافي اللي في الوسط، يعني هي هاي اللي عامله لك القلق، وهاي كل المشكلة عندك جافي. طب لما يعني لما كان جافي وكان غايب بيدري كنت تحكي بيدري، غاب ديونج كنا نحكي ديونج، مش احنا، هو. ف بليز يعني كمشجع برشلونة عن جد يجب استقالة تشافي فورا. يعني إذا بحب الفريق، وإذا هو كتالوني، وإذا هو عاشق للبرشا كما إحنا عاشقين. أنا لما أكون شايف حالي غلطان أو شايف حالي بضر، ما بنفع، بضر المنظومة تاعتي وعشقي وحبي ونادية اللي تربيت فيه وانشهرت فيه وكان له فضل كبير علي، أول شيء بعمله لما أشوف حالي بضر هذا الكيان وهذا المنظومة بغادر، بعطي فرصة تانية لواحد تاني، عل وعسى يطلع اشي من هالفريق. النقطة الثانية المهمة جدا جدا جدا، اللي وصل معايا للفيديو هذا يحط لايك بليز، لايك يعني وصلت لهان حط لايك. النقطة الثانية المهمة اللي بيصير ببرشلونة، هل هو تشافي الأساس أم اللاعبين أم الإدارة؟ هم 3 شغلات: إدارة، لاعبين، تشافي. الإدارة وفرت كل شيء لتشافي ومنحته كل الصلاحيات ومنحته لاعبين في ظل الظروف الصعبة اللي كان بيعيشها برشلونة، الظروف الاقتصادية، ومع ذلك وفرت له على قد ما بتقدر يعني اللاعبين اللي طلبهم ولاعبين آخرين لم يطلبهم. والكادر اللي عندك والسكواد رائع جدا يتمناه أي فريق. نيجي للاعبين. اللاعبين عليهم ذنب؟ عليهم ذنب، لكن ححكي عليهم نقطة صغيرة هلا. عليهم ذنب لأنهم هم ما بيأدوا جزء يعني ولو 50% من قدراتهم وإمكانياتهم. ما تبقى على تشافي اللي موت الفريق على الآخر وضرب الضربة القاضية. لكن ليش بدي أرجع للاعبين؟ لأنه اللاعبين لربما في اتفاق داخلي، عدم راحة نفسية مع تشافي، إنهم بدهم يوقعوا تشافي. وشفنا هذا السيناريو في أندية أخرى، انه ما بيعطوا حتى نتائج الفريق توقع، بالتالي اقالة تشافي.
ممكن يكون هذا احد الاسباب، وممكن اول واحد اصرح في هذا التصريح في اليوتيوب انه ممكن اللاعبين يكون ما بينهم اتفاق، مش كلهم، ما بينهم بعضهم ما يأدوا حتى يوقع الفريق، وعشان تتم إقالة تشافي لأنهم مش مرتاحين معه. وأكيد تشافي عارف إنه في لاعبين مش مرتاحين معه، فغادر أفضل، أو ارضخ لأوامره. مش غلط إنك أنت كمدرب ترضخ عشان تمشي المركب. تمام. هذا كل ما يخص برشلونة. وحنيجي على قرعة دوري الأبطال أوروبا، وحجيب سيرة برشلونة مرة ثانية. نيجي على فياريال وريال مدريد. ريال مدريد مهما غاب نأسف، ويعني كلنا مع ألبا إصابته بالرباط الصليبي ولنهاية الموسم لن يشارك. لكن أنشيلوتي وريال مدريد من يلعب يقدم الأداء المطلوب منه وأعلى مما يتوقعه. حتى أكثر المتشائمين في ريال مدريد لما ينزل أي لاعب، أكثر المتشائمين في أي لاعب بقدم أفضل أداء عنده وفوق التوقعات بكثير. سواء توقعات المدرب اللي كان حاطه احتياط بيثبت لمدربه، بيثبت لجمهوره، بيثبت لنفسه انه انا لا قد المركز وقد اني اكون اساسي، فبالتالي بيعطي نتائج ايجابيه للفريق تعود شفنا الاكتساح اللي اكتسحه لفياريال والاداء المبهر اللي قدموه. نعم في بعض العناصر القويه في ريال مدريد، في منظومه بيشتغل عليها انشيلوتي بشكل رائع جدا عكس الحمار اللي عندنا تشافي. فبالتالي مهما غاب بتلاقي البديل بيعطيك زي الغائب، ممكن اكثر منه وافضل منه واحسن منه. وشفنا هذا الشيء كتير. واخرهم فاسكيز اللي كان ما حد بحبه وما حد بده اياه وغادر النادي ولا يقدم اي شيء. شفناه في المباراة اليوم كان على اعلى مستوى. ابراهيم دياز اللي كان مهمش وعلى الاحتياط في المباراة هاي والمباريات السابقة كذلك الامر، اعطى اكثر ما يمكن ان يعطيه اي لاعب بينزل بمركزه، مش حيعطي زي ما مركز ابراهيم دياز. كذلك الامر رودريجو كان احتياط مع اصابه فينيسيوس ونزوله كاساسي، ابدع وامتع لجمهوره وكان هو الفيصل في بعض المباريات، وهو المنقذ خلينا نقول، وهو الروح لريال مدريد. ورجوع بعد ما كانت كل الكلام على مودريتش وخروجه من النادي، اليوم سجل هدف ورجعت مودريتش لاجواء السعاده خلينا نقول في ريال مدريد. كل هاي العناصر كل هاي بتجتمع انه الفريق يقدم من افضل المواسم ومن افضل اللحظات اللي بمر فيها كمنظومه متكامله وكاداء جماعي وكنتائج. وهذا الفضل بقول فيه لمين؟ للمدرب. صح بنقول للمدرب بقاعد احتياط ونزلهم اجباري وغصب عنه للاصابات، لكن ما داخل النادي داخل غرفة الملابس خلينا نقول في تكاتف، في تعاضد، في انسجام مع بعض. فهذا بنشوفه على أرضية الملعب كلنا كيف بيأدي ريال مدريد. كان ضغط مستميت، ضغط قاتل من أول دقيقة لآخر دقيقة في المباراة على فياريال. خنقوا فياريال. هذا الضغط بيحتاج لياقة، بيحتاج جهد، بيحتاج تركيز، وهاي كل العناصر متوفرة في ريال مدريد بفضل مدربهم اللي أسسهم ودربهم ووصلهم للمرحلة هاي. وبانتظار عودة المصابين أكيد حيكون أقوى وأقوى ريال مدريد. مع عودة المصابين حيكون عنده دكة بديلة أو سكواد على الاحتياط في أعلى مستوى في قمة جهوزيته، وشايفينه كيف بيقدم هذا السكواد. فبالتالي لا خوف على ريال مدريد. ننتظر القرعة غدا مع مين حيوقع ريال مدريد في دوري الأبطال. ممكن يوقع مع باريس سان جيرمان، ممكن يوقع مع انتر ميلان، ممكن يوقع مع لاتسيو، ممكن كوبنهاجن، يعني بورتو. هاي الفرق اللي ممكن مرشحة انه يلعب ضدها ريال مدريد. ومن لعب ضد ريال مدريد مهما كان فريق، حتى لو كان باريس سان جيرمان، حتى كان لو انتر ميلان، ريال مدريد على خير ما يرام، وخصوصا في دوري الابطال يقدم احسن حتى مما يقدمه في دوري الاسباني. نيجي على برشلونة في دوري الابطال. قرعة ممكن نوقع مع نفس الفرق اللي ممكن يوقع معها ريال مدريد باستثناء بورتو لانه كان معنا بالمجموعه فيستبدل في فريق نابولي. يعني ممكن نابولي، لاتسيو، انتر ميلان، 3 فرق ايطاليه ممكن توقع معنا. هدول الفرق الايطاليه. كوبنهاجن، باريس سان جيرمان، هاي كمان فرق ممكن توقع معنا.
فبالتالي احنا مشكلتنا عويصه ومشكلتنا كبيره، وبغض النظر مين بيوقع معنا. لو جبتوا لنا، شفنا احنا لعبنا مع شختار، لعبنا مع انتريوب، وتهزقنا وتبهدلنا. فبالتالي اي فريق، واعتراف تشافي انه احنا اسوأ فريق في دوري الابطال، هذا يعني مقدمة كانت لتشافي انه يعني احنا طالعين من دوري الابطال. دور ال 16 احنا مغدرينه. مين ما كان يلعب معانا لو جبتوا لنا فريق الحواري برضه حيطلعنا. جبتوا فريق اولاد صغار حيطلعنا. فهذا الشيء مش المفروض يحكي تشافي، ما يصرح فيه، لا يحبط اللاعبين انه احنا اسوأ فريق. المفروض هذا من دلائل كلامنا ودلائل كلامي وتصريحاته الغبية اللي بيصرحها انه احنا اسوأ فريق. المفروض يقول يعطي معنويات وشحنة اضافية للاعبين، ويرفع سقف اللاعبين انه احنا حنعدي هذا الدور، دور 16 مهما يقع معانا من اي فريق، نوقع مع اي فريق ما في مشكلة، ما عندنا أي مشكلة. لكن يدل على أنه متدرب وليس مدرب. هذا تأكيد كلامي إن لما قلت هذا متدرب وليس مدرب، هاي بعض الشغلات اللي بتوضح للمشاهد ولهذا اللي يستوعب كيف بيصرح مدرب كفريق لبرشلونة بهذا التصريح، انك تقول احنا اسوأ فريق في دوري الابطال. بدك تشيل الضغط عن اللاعبين؟ لا بالعكس، انت بتزيد الطين بله وتكبس على اللاعبين وتهبط معنوياتهم فوق ما هي اصلا طبيعي انت مهبط معنوياتهم. فبالتالي بكره الساعه 2 حنعمل بعد القرعه نشوف مين مع مين، ويمكن يمكن اعمل فيديو مختصر وصغير. فلا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب، وتنسوش الدعاء لأهالينا في غزة وفلسطين بالنصر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله، في أمان الله.